اهلا وسهلا ومرحبا بكم مره جديده على قناه ريحان شانيل. كنتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيده رغم الظروف اللي تندوزو منها، فان شاء الله ربي غادي يرفع علينا هذا الوباء وكل شيء غادي يدوز باذن الله، غير شويه ديال الصبر. الوصفه ديال اليوم اللي بغيت نشارك معكم هي وصفه غريبه كيف ما كتلاحظوا في الصوره. فانا حتى الدقيقه 90 قررت انني نصيب واحد شويه الباروك ديال الحلوى، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. وبديت باول حاجه اللي جات لي في بالي، وسورتو ان عندي المقادير تقريبا كاملين كانوا عندي في الدار، فقلت علاش لا ما نصيبهاش. وكنصيبها بواحد الطريقه اللي سهله، وكيف كتشوفوا كتجي مشقه بزاف رغم ان المول ديالها ما عنديش، يعني كنصاوبها غير بفلاطه الفران العاديه، ما كنحتاجش هذاك المول ديالها باش تشقق ليا، وكتجي هشيشه بزاف كتذوب في الفم. وايضا كنزيد عليها واحد المكونين، جوج ديال المكونات اللي كيعطيوها واحد اللذه وواحد اللمسه خاصه، اللي كيف كنقولوا ملي كتكون كطيب في الفران كتشمي ريحتها من بعيد. فخليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. فكيف كتلاحظوا هادو هما المقادير. كنحتاجوا الربعه ديال الزبده، كنحتاجوا لجوج كيسان عامرين ديال البسكوي ويكون مطحون، كنحتاجوا الكاس ديال الكوك حتى هو مطحون، كنحتاجوا الكاس ونص ديال الزيت، 3 ديال خميرات الحلوى، زوج ساشي ديال لافاني، وزوج كيسان ديال السكر سنيده. اما بالنسبه للفورس فكنحتاجوا الكيلو لاروب ديال الدقيق الابيض. فكيلو لاروب هو اللي احتاجيت قد يعني ما زدت ما نقصت لهاد الوصفه هذه. داكشي علاش قلت لكم المقادير بالتدقيق. فنبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبدا بها هي انني غادي ناخذ الزبده اللي خصها ضروري تكون على درجه حراره المطبخ باش تخدم لكم دغيا مع السنيده. بالنسبه للزبده انا استعملت هنايا الزبده ديال العبار رابعه. تقدروا تستخدموا اي زبده عندكم، غير انا كنستعمل هاد زبده العبار حيت كتعطي واحد البنه لذيذه وبنه زوينه لاي حلوه، كسوا صابلي غريبه اي حلوه عندكم كتبغيو تصايبوها، من الاحسن انكم تصايبوها بزبده ديال العبار. ولكن الا ما كانتش متوفره تقدروا تعوضوها بالزبده اللي متوفره عندكم. فكيف سبق لي وقلت لكم خديت ربعه ديال الزبده على درجه حراره المطبخ، ضفت ليها جوج كيسان ديال السكر سنيده وواحد القبيصه ديال الملح باش تعطينا واحد اللمسه وكتنقص لينا حتى من الجهد ديال الحلاوه. صافي غادي نبدا نخدم فيهم حتى ديك السنيده كتعسل ليا وسط ديك الزبده وما كتبقاش باينه نهائيا. فإلا كانت الزبده على درجه حراره المطبخ ما كتعذبكمش ودغيا كتخدم لكم حتى كتولي على هذا الشكل هذا. كيف ما كتشوفوا كتولي ديك السنيده معسله وسط الزبده وما كتبقاش حبيبات، كتبقاش باينه بالمره. هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. فانا خدمتها في القصريه جاتني سهله احسن من العجانه. من الاحسن انكم تخدموا غريبه بيديكم احسن من العجانه، كتعرفوا القياس ديال كل حاجه اكزاكتومون. من بعد غادي نضيف الزيت. فانا من بعد غادي نبدا نضيف المكونات اللي باقي ليا تدريجيا. غادي نضيف الزيت كيف قلت لكم كاس ونص ديال الزيت، وانا كنحاول انني نخلط بايد. غادي نضيف الكوك، كاس عامر ديال الكوك اللي ديجا دوزتو انا في الطحانه. ضروري دوزوه في الطحانه سورتو الا كان غليظ باش ما يبقاش هكاك طروفه لداخل في الغريبه. ومن بعد غادي نضيفو جوج كيسان ديال بسكوي مطحون. بالنسبه للبسكوي انا استعملت هنايا صابلي، تقدروا تستعملوا اي بسكوي عندكم غير هو يكون ناتوريل. البسكوي اللي عندكم طحنوه مزيان حتى يولي على شكل بودغ، ضروري تطحن مزيان وكتضيفوه العجين ديالكم. من بعد كنضيف زوج ساشي ديال لافاني وكنخلط كلشي مزيان غير كينسجموا ليا المكونات كاملين كيف كتشوفوا. وغادي نبدا نضيف في الدقيق
تدريجيا، ما تضيفوهش مره واحده، ضيفوه غير بشويه بشويه. داك كيلو لاروب حاولوا انكم تقسموه على 3. ضيفوا اون بارتي في الاول اللي غادي تضيفوا معاها خميرات ديال الحلوى. فانا هنا عندي 3 ساشي ديال خميرات الحلوى. باش نتوما كتضيفوا ونتوما كتدلكوا في العجينه، فضروري العجينه خصها تخدم مزيان باش داك الفورس يدخل فيها مزيان وتنسجم كل شيء بطريقه جيده. فهاد غريبه هذه من احسن الحلاوي عندي انا، كنفضلها على بزاف الحلاوي اخرين، كتعجبني سورتو مع اتاي. وبهذه الطريقه هذه الا جربتوها فما انا متاكده انكم ما غاديش تستغناو عليها، حيت كتجي بنينه وكتجي لذيذه بزاف. سورتو مع داك لوغو ديال البسكوي مع الكوك كيزيدوها واحد اللذه رائعه. كيف قلت لكم الفورس انا قسمته تقريبا على 3 كيلو لاروب، تقسموه على 3 وانتم كتضيفوا بشويه بشويه وانتم كتدلكوا فيها وكتخدموها. فهاد الفورس هذا انا ديجا مغربل، ضروري تغربلوا الفورس دائما. تعودوا انكم تغربلوا الفورس في اي وصفه قبل ما تخدموا به، ضروري يتغربل. فهنا بقات لي غير تقريبا لا بارتي الاخرى اللي غادي نبدا ندلك فيها مزيان العجين ديالي على هاد الطريقه هذه. واخا رونت الدنيا كلها ولكن معليش، مهم العجينه ديالي تدلك باش تجيني بالطريقه اللي بغيتها على هذا الشكل هذا. وهذيك القصريه حلفات اللي خلاتني ندلك العجينه مزيان، ما درتش تحت منها زيف، داكشي علاش بقات كتلعب معايا. صافي انا بهاد لابارتي الاخرى ديال دقيق الفورس فتقريبا العجينه ديالي واجده كيف كتشوفوا. كتجي على هذا الشكل هذا، كتكون العجينه رطبه ما كتكونش قاصحه. انا غادي ناخذ واحد شويه نوريه لكم. كتكون قاصح عفوا كتكون رطبه ما كتكونش قاصحه، كتكون على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. وغادي ندوز باش ناخذ اللاطه اللي كتدخل الفران. ما عنديش اللاطه ديال غريبه صراحه، كنستعمل غير اللاطه العاديه كتشقق ليا غريبه ديالي بطريقه جميله بزاف. راه كيف لاحظتوا في الصور في اول الفيديو، فكاين بزاف الناس كيقول لك لا الا ما درناهاش في هذيك اللاطه ما غاديش تشقق لينا. لا بالعكس، الغريبه الا درتها غير في لاطه عاديه وكانت بمقادير مضبوطه غادي تشقق لك بطريقه جميله بزاف. كيف كتشوفوا خديت كويرات خصهم يكونوا على نفس الشكل ونفس الحجم، كنحطهم فوق اللاطه وكنحاول نضغط عليهم شويه، وحاولوا انكم ديروهم نفس الحجم باش تجيكم الحلوه بشكل جميل. انا غادي نستمر على هذا الشكل هذا حتى غادي نكمل الحلوه اللي عندي كامله. وغادي نكون ديجا مسخنه الفران على درجه حراره 160. فنورمالمون 160 الا كان الفران ديال الضو درجه حراره 160. كنشعل غير الفوق، غير كتبان ليا الحلوه ديالي بدات كتشقق وكنشعل الفوق والتحت ونخليها تحمر وتاخذ داك اللون الذهبي. اما الا كان الفران ديال الغاز فكتشعلوا العافيه عليها من الفوق وكتنقصوا العافيه خصها تكون مهيله باش تشقق لينا على خاطرها وتاخذ الوقت الكافي ديالها باش تحل لكم وتجيكم بمنظر زوين. الا كنتم مجهدين عليها العافيه فما غاديش تشقق لكم. فهذا هو السر ديال التشقق ديال الغريبه، ان العافيه تكون مهيله باش كتاخذ الوقت ديالها الكافي في الطياب ديالها. من بعد ما كتشقق عفوا من الفوق كنشعلوا عليها ايضا الفوق والتحت وكنخليوها تحمر وتاخذ داك اللوين ديالها المحمر. فاللاطه ديالي ديال الفران هي قربت الطيب كيف كتشوفوا، قربت الطيب فهي محمره خصها غير شويه. فانا خرجتها كيف كتشوفوا خدات داك اللون الذهبي. ما تقربوش ليها حتى تبرد. غريبه حيت فيها الزبده والزيت ضروري تتبرد عاد تقربوا ليها وتحولوها من لاطات الفران للطبسيل اللي غادي تقدموها فيه. كيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كتجي رائعه وكتجي لذيذه، وايضا داك النكهه ديال البسكوي اللي درت فيها كيعطيها واحد اللمسه رائعه وواحد البنه زوينه بزاف وايضا مختلفه على الغريبه التقليديه العاديه.
فهي كتجي مع واحد البراد اتاي الا كان بالنعناع غيكون حسن، كتجي رائعه. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش يضغطوا على الاشتراك ويضغطوا على الجرس باش يتوصلوا بكل جديد. كنتمنى انكم تجربوها وتخليوا لي التجارب ديالكم في لي كومونتير. وذكرى مولد نبوي سعيد، والى فيديوهات قادمين ان شاء الله.